حبايب، شلونكم؟ اليوم عصير time. ميمي. حبيبي يا طارق. مشتاقين. اليوم انت عصير time، شلون العصير؟ طيب. امير الذهب، ربي يوفقك. شرفتونا اليوم. اشكرك يا ذهب يا طيب، الله يوفقك. لا. حبيبي ابو طارق. شو الاخبار؟ شو تريد؟ اريد ريس. يلا مال المنتخب. شو تسوي؟ والله الولد. يعني مو الك؟ يهتم، الولد يحبه، يموت عليه. يريد دريس مال المنتخب، شو تقول الطيب؟ داعتم. داعت روس. شو تسوي؟ بعد ما تطير. الولد الولد. الامجد. اخذ ما الامجد من الامجد. يلا انت وياه. ها كان مو تقول انا بس انا. لا شو كنت بشوفه؟